الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. يا رب تكونوا جميعا بألف خير. هنعمل مع بعض النهاردة أكلة من التراث الجميل، أكلة دايما منسية مع إنها مغذية ومفيدة جدا جدا، خصوصا لو عندنا دور برد، بتفتح النفس وبتريح المعدة. هنعمل مع بعض النهاردة الفول النابت بطريقة حلوة خالص خالص، وكمان بإضافة مكون هيخلي المية معاكي بيضة لآخر نقطة، مش هيسود منك خالص. تابعي الفيديو معايا للنهاية وإن شاء الله هتكونوا مستفادة. بلاش رغي كتير ويلا نشوف الوصفة بالتفصيل. بسم الله ونصلي ونسلم على رسول الله عليه الصلاة والسلام. الفول متنبت زي ما احنا شايفين. ان شاء الله هسيب لكم كده في صندوق الوصف تنبيت الفول من الالف للياء على قناة اكلة مع فاطمة، بس هقول لك الطريقة كده سريعا. بتجيبي كده الفول اللي يكون حجمها متوسط ويكون لونه فاتح، بنغسله كويس وبننقعه في مية من بالليل لحد الصبح. تاني يوم بتصفيه وتحطيه في مصفى، وكل ما تدخلي المطبخ بتشطفيه مرة واتنين لحد ما بينبت كده في يومين او 3 بالكتير. بعد كده هنروح على البوتاجاز بعد ما صفينا الفول النابت اللي انتوا شفتوه معايا، صفيناه كده من المية اللي فيه. وبعد كده معانا حلة على النار فيها مية بتغلي زي ما احنا شايفين، نزلنا فيها كده بكام فص توم وبصلاية قسمها نصين، ونزلنا كده بالفول. بعد الفول ما غلي معانا كده حوالي ربع ساعة، هنضيف له المكون السحري، حوالي كده ربع معلقة أو أقل من ربع معلقة صغيرة من ملح الليمون، هنضيفها على الفول النابت. فايدة ملح الليمون هيسرع عملية السوى، هيخلي كده ليه مزازة، طعم الفول مزز وحلو، زائد انه هيخلي المية فاتحة معانا لآخر شوية فيها. شايفين أي رغاوي كده بتظهر على وش المية بنشيلها. تمام لحد هنا تمام. لو انتوا بتشوفونا لأول مرة يا ريت كده تاخدوا لفة في القناة، وإن شاء الله تنال إعجابكم وتنورونا بالاشتراك. ولو انتوا وصلتوا معايا في الفيديو لحد هنا ونسيتوا تحطوا اللايك، يا ريت تحطوا اللايك حلو كده زي قلوبكم، فضلا وليس أمرا. طبعا بنغطي الحلة نص غطا، وملاحظين كل ما يتكون كده شوية من الريم بنشيلهم على طول، يعني يفضل انك تشيلي الريمة دي. وبعدين لما تيجي تزوديه، لو حسيت المية بتاعته كده قلت وحبيتي تزوديه، يفضل انك تزوديه مية سخنة، يعني تتعاملي معاه كأنك بتعملي لحمة بالظبط. والله الشوربة بتاعته طعمها أجمل بكتير من اللحمة. يعني وشايفين المية لونها أبيض فاتح، المية هتفضل معاكي فاتحة لآخر شوية فيها بسبب رشة ملح الليمون اللي احنا ضفناها. بالنسبة للتوابل بتاعة الفول النابت يعني نابت، الفول النابت يعني كمون. طبعا أنا هضيف هنا معلقة صغيرة كده من الكمون اللي أنا هضيفه ده كمون حب. انت حابة تضيفيه كمون مطحون براحتك، وطبعا بتظبطي الملح بتاعك زي ما انت عايزة. لو ملاحظين المية خست معايا هنا، انا هسخن له شويه ميه وهضيفها عليه وهسيبه يكمل سواه كده على نار متوسطه. اهو شايفين يا جماعة، هوريكم كده فولة هو يعني استوى، وبرضو بسبب ملح الليمون زي ما قلت لكم بيسرع عملية السوى. شايفين الفولة كده بسم الله ما شاء الله مش مستحملة، والله احلى شوية شوربة هتشربيهم. هي شوربة الفول النابت، كمان داخل علينا رمضان، كل سنة وانتم طيبين. يعني لو شوية فول نابت كده بين الفطار والسحور هيكونوا كده في منتهى اللذاذة، وهيدفوا في نفس الوقت علشان البرد اللي احنا فيه. هنا معايا التكاية، معايا كده معلقة من التوم المفروم. انا هنا هخليها كده تصفر في معلقة سمنة بلدي او سمنة، اي نوع سمنة بتحبي. هنخلي كده التومة تصفر معانا، وبعد كده هضيف عليها حوالي معلقة ونص او معلقتين كده من الخل، يعني حسب تركيز الخل عندك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. يا دوب كده التومة نخليها كده تصفر وريحتها تطلع، هنضيف عليها الخل وهنعمل احلى طشة على الفول النابت. جربي الفول النابت بالطريقة دي وان شاء الله هتعتمديها.
معلقة الخل والثوم دي هتدي لمية الفول النابت طعامة ولذاذة في منتهى الجمال. شايفين يا جماعة الشوربة بتاعت الفول او الفول النابت جهزت معانا. شايفين شكلها في منتهى الجمال، وشايفين المية بيضة وصافية ازاي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. خصوصا بعد ما ضفنا طشة الثوم اللي بالخل مع البصلاية دي، الفول بقى في حتة تانية خالص. شايفين والله شكله يفتح النفس. أكلة منسية من أكلات الزمن الجميل، أكلات أمهاتنا. الأكلة دي فعلا بتدفي وبتنفع كمان في الفطار الصبح. كده غرفنا شوية فول مع شرايح ليمون، وهنجيب جنبيها كده شوية عيش شمسي متحمصين في منتهى الجمال. هنضيف كده، هنعصر الليمون. وشايفين العيش الشمسي ده انا محمصة متحمس كده تحميصة حلوة مش مستحمل. الكمية اللي احنا شايفينها دي لما هتنزل في الفول كده هتنفش وهتشبع. طبعا اللي حابب يضيف شطة يا جماعة بيضيفها عند الأكل، علشان يعني اللي ما بيحبش الشطة ما تبقاش الحلة كلها سبايسي. ايه رأيكم يا جماعة؟ ما تنسوش اللايك فضلا وليس أمرا، وخدوا لفة في القناة وإن شاء الله تعجبكم، وتنورونا بالاشتراك. مشاركة كتير للفيديو مع أصحابكم علشان يتشاف والقناة كمان تتشاف. السلام عليكم.